اخوان، تحية طيبة لكم من ملعب جوفنتوس، ملعب معروف. هذا الملعب هذا هو افضل ملعب كاين في ايطاليا الان. تكنولوجيا حديثه، تصميم خطير، مجموعة ديال التفاصيل اللي كنتمناو وكنتسناو، ماشي كنتمناو، كنتسناو تكون في الملاعب المغربية اللي غتحتضن كاس العالم. هذا الملعب كيسيرو واحد المغربي، كيسيرو تقنيا واحد المغربي، سنوات وكيسير فيه بواحد التسيير عالي، بواحد القدرة على واحد الاحترافيه، قدره على فهم جميع او جلب ما هو جديد هذا الملعب هذا. وهاد الطاقة المغربية اسمه شفيق ولد محله، ولد مراكش. نتمناو هذا تضافر الجهود كامله، كاع الطاقات المغربية كلها اللي كاينه برا تخدم في هذا المونديال 2030 باش نكونوا جاهزين ونستغلوا جميع الطاقات ديالنا. حنا كاين طاقات كبيرة في اوروبا، في العالم كامل. كاين شي طاقة نعيطوا عليها تخدم، نخدموا المغرب. ما بغينا لا فلوس لا والو، الناس بغاوش فلوس، بغاو يخدموا ويعطيو image اخرى على المغرب. نتمناو هذا النداء يوصل ونشوفوا شفيق المحلة كيسير لينا الملاعب المغربيه، لانه هو كيعتمدوا عليه الويفا والفيفا في تنظيم كاس العالم. اسم كبير ويحتاج اعتراف من طرف المسؤولين في المغرب. ماشي غير هو، مجموعة ديال الطاقات كاينه كما قلت في خارج المغرب. هذه الفرصة، فرصة باش نتضامنوا بعضياتنا ونديروا هنا coupe du monde ديالنا كاملين 2030. تحياتي.